الطعون، أو قلت لكم على المجلس المراقبة، كلمة عن المراقبة. المراقبة كل 5 سنين عندنا السي مسيو سوغان. احنا قرينا، نتذكر، récitation اسمها la chèvre de monsieur Seguin. يقول انا monsieur Seguin هذا يجي لتونس، وين المعزة نتاعو؟ بعد عملت هك، هي تونس هي المعزة، يجي يحلبها تونس. la TCE تغدق عليه اموال المجموعة الوطنية باش يعطي سني شهادة ما تشرف حتى il est français، يعني ما تشرفش حتى فرنساوي.